السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده. اليوم جيت وجبت لكم معايا واحد الوصفه ديال الكيكه بالتمر والكركاع اللي كتجي رائعه جدا، كتجي معلكه وبنينه بزاف. خليكم معايا نعطيكم المقادير وندوزو لطريقه التحضير. عندنا هنايا كاس ديال التمر مقطع رقيق، حيدي ليه العلفه ومغسول مقطع رقيق. عندنا هنايا كاس قدو ديال الكركاع، عندنا الكاس باش كنعبروا التمر وباش كنعبروا الكركاع. عندنا كاس ديال الزيت ديال العنبه، كاس ديال السنيده، 2 كيسان ونص ديال الدقيق على حسب الدقيق واش كيشرب اولا لا. عندنا 5 ديال البيضات، معلقه كبيره ديال الكاكاو، عندنا هنا معلقه صغيره ديال القرفه وشويه ديال الملحه، 2 فانيات و2 خمارات. ودابا غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير. غادي ناخذ 5 ديال البيضات، غادي نديرو معاهم قبيصه ديال الملحه، غنزيدو عليهم 2 ديال الفاني، غنزيدو كاس ديال السنيده، وغندير هادشي كله يتطرب. البيض ديالنا بعد ما طرب مزيان، خصو ضروري البيض يطرب مزيان حتى يطلع حتى يتضاعف الحجم ديالو. دابا غادي نزيدو عليه الكاس ديال الزيت. انا في الوقت البنات اللي كان البيض ديالي كيتطرب، انا دوزت الدقيق ديالي مع الكاكاو وساشيات ديال الخمارات في الصفايه باش نصفيو الدقيق باش ما يبقاوش فيه هذوك الكويرات. دابا ملي غادي يتطرب ليا الزيت ديالي، غادي نزيد عليه كاس ديال التمر مع الكاس ديال الكركاع. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه. دابا بعد ما طرب لينا الزيت مع الخليط، غادي نزيدو الكاس ديال التمر، وغنزيدو كاس ديال الكركاع، غادي نطربوا هادشي ديالنا مزيان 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 حتى يطرب. من بعد غادي نزيدو معاه معلقه د القرفه، وغنبقاو نزيدو الدقيق بالتدريج. الا هي يقدر تهز لينا 2 كيسان ديال الدقيق ونص كاملين، يقدر تهز قل، يقدر نزيدو حتى 3 كيسان. المهم على حسب الدقيق وعلى حسب واش كيشرب اولا لا.
دابا غنبداو نزيدو الدقيق ديالنا بالتدريج. نعاودو نضيفو الكميه ديال الدقيق اللي بقات عندنا، غنضيفوهاش كلها حتى هي شويه شويه. سمحوا لي البنات ما قلت لكمش معلقه د الخل باش تجي هشيشه. ملي غنكمل الدقيق في الاخير، ملي غادي نكمل الدقيق كامل ديالي غنزيد فيها واحد المعلقه د الخل كيخليها تجي هشيشه وزوينه. تقريبا ما غاديش تهز ليا الكيكه 2 كيسان ونص ديال الدقيق، غادي تهز قل حيت بدات كتقال. غادي نزيد غير شويه، غادي نزيد واحد 2 المعالق او 3. خليكم معايا باش تشوفوا الشكل والقوام ديال الكيك ديالنا كيفاش كيكون. ها هو القوام ديال الكيكه ديالنا كيف خصو يكون. ما خصهاش تكون جاريه وما خصهاش تكون قاصحه، تكون بحال الشكل ديال الكريم شويه عاقده. وثقوا بيا البنات والله الا كتجي بنينه بزاف. دابا انا غادي نديرها في المول ومن بعد غادي ندخلها للفران اللي مسخناه قبل. خليكم معايا. ها هي الكيك ديالي بعد ما وضعتها في المول في القالب. انا درت لها قالب مربع، ممكن ديروها في مدور اللي عنده مثلا شي قالب فيه شي شكيل، ماشي مشكل. انا متوفر عندي هذا درته. دابا غادي ندخلها للفران اللي مسخناه قبل على 180 درجه. غنحطوها طيب على عافيه مهيله مده 45 دقيقه، ومن بعد غادي نرجع معكم باش نوريكم الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا كيفاش كيجي. دابا البنات غادي نصاوبوا الشوكولات اللي غادي ندهنوا به الكيكه ديالنا. عندنا هنا معلقه صغيره ديال القهوه سريعه الذوبان، عندنا معلقه كبيره ديال الكاكاو، عندنا هنايا تقريبا 2 دراهم حتى 3 دراهم ديال الشوكولات مربع، عندنا كاس ديال الماء ديال العنبه و2 دانيت شوكولا. غناخذوا كاس ديال الماء ديال العنبه ديالنا، غادي نديروه كاسرونه، غادي نزيدو عليه القهوه سريعه الذوبان، كنزيدو عليه الكاكاو. غنوضعوا هذا الشيء كله فوق النار حتى يسخن الماء ويذوب لينا هذا الكاكاو والقهوه. من بعد غنزيدو عليهم الشوكولات. خليكم معايا باش تشوفوا. بعد ما سخن هذا الماء ديالنا اللي درنا فيه الكاكاو والقهوه، غادي نضيفوا الشوكولات، غادي ندوبوه حتى هو مزيان.
ودابا غادي نضيفو دانيت ديالنا على هذا الخليط بعد ما حيدناه من فوق البوطه، باش منين نخرجوا الكيكه ديالنا من الفران غادي نسقيوها به. هكا كيكون القوام ديال الشكلاط ديالنا، ما كيكونش جاري بزاف وما كيكونش خاطر بزاف. دابا غادي ندخلو للثلاجه يبرد واحد 10 ديال الدقائق بين ما خرجنا الكيكه ديالنا من الفران، غنسقيوه بها وهي سخونه باش يشربها مزيان. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، ونتمنى ما تبخلوش عليا باللي بارطاج ولا لايك وبالاراء ديالكم، وشكرا لكم بزاف. خليكم معايا باش تشوفوا الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا. وهذا البنات هو الشكل ديال الكيك ديالي بعد ما خرجته من الفران. دابا غادي ندير فيه تقيبات بالموس بحال هكا، وغادي نخوي عليه هذيك لاصوص ديال الشكلاط اللي صوبنا، غادي نصبوها عليه كامل. وهذا هو الشكل ديال الكيك ديالنا. دابا غادي ندخلوه للثلاجه حتى يبرد مزيان، ومن بعد غادي نوري لكم الشكل النهائي. غنحيد ليه هذا الاطار ونوريكم الشكل النهائي، وتشاركوا معايا واحد الطريف نقطعوه ونوري لكم كيفاش كتجي. هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا بعد ما خرجناه من الثلاجه وزيناه بالفيرميسيل ديال الشوكولات. انا قطعت واحد الطريف باش تشوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي. وشكرا لكم بزاف، ونتمنى تجربوه، راه كيجي بنين بزاف.